أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا إليكم من جديد وشرح جديد. النهاردة إن شاء الله هقوم بشرح كسوة لشلتة الأنترية أو كسوة لشلتة الركن. طبعا الاتنين زي بعض. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الشرح. ده طول القماش، يعني البرصل. ده البرصل اللي هو تقفيل المصنع. ده البرصل اللي بيمثل طول القماش. هنمسك طرف القماش من العمق بالنسبة للشلتة مرورا بالشلتة مرورا بأسفل الصدر، ونطبق القماش على 2، وده هيكون معايا طول قطعة القماش اللي انا هستخدمها. ده طبعا على حسب قياس الشلتة اللي انا شغال عليها. طبعا انا نزلت شرح قبل كده لطريقة تانية، فهسيبها لكم في الديسكريبشن تحت، يعني لمن اراد الاطلاع عليه. القماش هيمسك معايا من فوق لاسفل الصدر من الامام، وده هيمثل بالنسبة للقماش، ده هيمثل الطول اللي انا هحتاجه. بعد كده بجيب العرض، قطعة القماشة اللي انا قصيتها على قد ما انا عايز، بجيب العرض وبمسك من جنب من فوق، وبنزل من الجنب التاني لأسفل الجنب التاني، يعني بطلع من جنب بمسك القماش من أول الجنب. طبعا هوضح لكم الأمور ديت بعد لحظات، بس بعد ما يعني نشيل الزيادة. دلوقتي قمنا بقص الزيادة من عرض القماش، وطبقنا الطول اللي احنا اخدناه، وده بيكون طبقنا الطول لان الشلتة فيها فوق وتحت، فالشلتة هتلف معايا من تحت لفوق. بالنسبة لخلف الشلتة بسيب مقدار الخياطة، قيمة الخياطة فقط لا غير، زي ما حضراتكم شايفين. اما بالنسبة للصدر فبنزل بالقماشة لاسفل الصدر، فالصدر عندي بيبقى من المنتصف ما فيهوش خياطة، اما الجناب هي اللي هيبقى فيها خياطة. بقوم بطبق القماش تاني، اللي هو عرض القماش بطبقه تاني. بيبقى معايا القماش مطبوق 4 اطراف فوق بعض. باجي من الجزء اللي هو خاص بالصدر، الاول بقيس الشلتة بتاعتي. اذا كانت الشلتة بتاعتي 10 سنتي فبطلع من القماشة مربع قيمته 4 في 5 في 5، يعني بقسم القيمة على 2. فانا هقوم دلوقتي بقص مربع، يعني قيمته 5 سنتي في 5 سنتي، وراعي الجزء اللي هيبقى فيه خياطة، اراعي ان انا اعمل حساب الخياطة. يعني لو هعمل المربع بتاعي 5 في 5 ومعايا جزء فيه خياطة، يبقى الجزء اللي فيه خياطة اسيب قيمة الخياطة او اضيف قيمة الخياطة. طبعا الصدر ما فيهوش خياطة، فبالتالي هو هيبقى معايا 5 سنتي بس، اما الجزء اللي هو هيبقى في الجنب ده فيه قيمة خياطة فسايب له انا 2 سنتي، فسايب 7 سنتي. يبقى المربع بيبقى نص يعني ارتفاع الشلتة، مع مراعاة ان انا اضيف قيمة الخياطة في الجزء اللي فيه خياطة. وطبعا من الجهة اللي امام حضراتكم اللي هي بتبقى في الخلف بعمل نفس المربع، ولكن بتبقى الناحيتين الاتنين فيها خياطة، فبعمل مربع 7 في 7 علشان الخياطة. يعني المربع اللي انا بطلعه من القماش بيبقى 5 في 5 اللي هو منتصف الشلتة. الشلتة معايا ارتفاعها 10 سنتي، فبعمل المربع دوت. بقى معايا كام؟ 1 2 3 4 4 مربعات شلتهم من القماش، عمل معايا زاوية قايمة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. ده الصدر، ده المنتصف بتاع القماشة بالظبط من الصدر من الامام. طبعا قلبنا القماش عشان هنقوم بخياطة الجنب. ده الجنب،
اللي احنا عملناها 7 سم عشان الاتنين سم دول زيادة، اما في الصدر بيبقى 5 سم فقط لا غير. نص يعني نص ارتفاع الشلت. وبقوم بخياطة الجنب. طريقة سهلة اي حد يقدر ينفذها، وعملنا طريقة قبل كده. بسيب بقى مقدار او بسيب مكان يعني مقدار 20 او 25 سنتي علشان السوستة بتاعتي هبدأ بيها من الجنب علشان يسهل فكها وتركيبها. طبعا متنسوش تعملوا اعجاب للفيديو ان اعجبكم، وياريت تشيروا الفيديوهات حتى تعم الفائدة على الجميع. بجيب الناحية التانية برضه وبخيط الجنب بتاعي، وبسيب مقدار 20 او 25 سنتي في الجنب من غير خياطة علشان هنبدأ فيهم السوستة او السحاب، علشان اخواننا العرب اللي ما يعرفوش يعني ايه سوستة. دي القيمة اللي انا سبتها في الجنب علشان اخيط فيها السحاب او السوستة. باجي بقى لما بخيط الجنب بالمربع اللي انا عملته، يعني عمل لي فتحة. الفتحة ديت بقوم جاي قافلها وراعي ان خياطة الجنب تكون في منتصف الفتح. خياطة الجنب تكون في منتصف الفتح، ودي هتعمل لي الكورنر بتاع الشلتة. واقوم بعد ما اقفل الفتحة ديت اقوم بخياطتها زي ما حضراتكم شايفين. واجيب الناحية التانية برضو نفس الطريقة، امسك الفتحة اللي انا عملتها واقوم بخياطتها وراعي ان خياطة الجنب تكون في المنتصف. الطريقة دي بتبقى نظيفة شوية عن طريقة الخصم اللي بتعمل فلاحي، وكمان بيسهل عليها ان انا اركب سوستة بكل اريحية في الجناب. ده الناحية الخلفية، ده الجزء الخلفي. بقوم جاي قافل كل جزء لوحده زي ما هو واضح امام حضراتكم على الشاشة. ده من الخلف، احنا قفلنا الجزء اللي في الصدر، وده من الخلف. بنطبق القماش على بعضه او الفتحة اللي احنا عملناها او المربع اللي احنا عملناه بنطبقه على بعض، بيعمل لي الشكل ده بالظبط. ده شكل اتقفل، الجزء ده اتقفل اداني شكل خصم، يعني بنقول عليه بالفلاحة كده خصم. بعد كده نجيب السحاب بتاعنا او السوستة ونركبها بالطريقة اللي امام حضراتكم زي ما هو ظاهر على الشاشة. وبنبدأ نخيط السوستة وش في وش في القماش من المكان المخصص لتركيب السوستة، وهو قيمة 20 سنتي من الجنب، طبعا مرورا بالخلف كله، وبنتهي برضو مرورا ب20 سنتي من الجنب التاني، بحيث وببدأ يعني خلصت البنطة خلصت البنطة الأولى على المكنة، ببدأ من حيث انتهيت، يعني ببدأ من مكان ما انتهيت بالظبط، وارجع تاني بالسحاب بالطرف التاني للسحاب. طبعا الطريقة ديت بتفيدني في ان انا اركب السوستة من الجناب بسهولة، وطبعا تركيب السوستة من الاجناب بيسهل عليا عملية الفك والتركيب او عملية ان انا اخلعها واركبها تاني. وده مكان، وده ويعني ده المكان اللي حضراتكم شايفينه، ده المكان اللي احنا فتحناه من الصدر. طبعا الصدر من الامام ما فيهوش خياطة، الخياطة فقط في الجناب. وبعد ما نلبس الشلتة هنلاقي ان تلبيسها سهل جدا. هنظبطها ونقفل السحاب بتاعنا، ودي بقت شكل الشلتة. ادي السحاب من الجنب قيمة حوالي 20 سنتي من الجنب، طبعا من الخلف كله ومن الجنب التاني. فده بيسهل عليا ان انا افك الشلتة واركبها تاني عشان اغسلها. وده كان شرح النهاردة. ان شاء الله هسيب لكم الفيديو بالطريقة التانية اسفل الفيديو اللي حضراتكم بتشاهدوه ده، يعني اسيب لكم برضو في شاشة النهاية رابط للفيديو
يمكنكم الاطلاع عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.